فيها. اكو رجل من البعامر اسمه محمد الفنودي رحمة الله عليه، كان يدور وياي انا برغبة خاتون اقرا عدة مجالس والناس وراي بالنهار مولانا. وكان وياي فد يوم هو يحكي لي هذا الشايب اللي عمره يربو على 90، لكن يعطيك الصحة وذاك الجسم، وإنسان مؤمن موالي. قال يا سيد غرقت بغداد، هو صاحب جمس دواب، قال أنا أسرح بهاي الدواب يم جبل حمريل على طريق بعقوبة، وصار الفيضان سنة 54، غرقت بغداد سنة 54 وسووا هذا السد وكذا. يقولوا أنا ظليت على جزيرة بعد ما أقدر أوصل أهلي ولا أهلي يوصلوني 6 أشهر، وأتغذى على حليب الدواب هاي الجمس، أرد مولانا أتغذى عليها. يقول 6 أشهر اجت أيام محرم صارت ليالي عاشوراء، وأنا بعد عادتي أحضر المجالس. على كل حال يقول صار الليل، وأنا حزين على الحسين. الصبح يحلف يمين، نعم، ويحكي لي ويبكي الرجل، وهذه حقيقة ما بيها أي لبس. يقول لما صار الصبح أقعدت قمت أون على الحسين وأنعه أبيات حافظهن من جدتي وهي تدور على الرحى، ها يعني تطحن بالرحى قبل المرأة العربية من تدور الرحى وتقوم تنعه. أنا أذكر مرة أذكر كذا. على كل حال فتقوم تنعى هذه، يقول تنعى على الحسين سلام الله عليه، أرد مولانا عن زينب وكذا، ويوم عاشوراء يا حسين شو بطل، يقول قم تنعى يا حسين شو بطل ونينك وصد لي بعد لي بعينك. يقول أنا أقرأ وحدي، يحلف يقول يا سيد والله أنا أقرأ الشكل، ويقول وإذا بهاي الحيوانات الجمس ماكو الدواب أجلكم الله صارت داير ما داير كأنها مجلس ما الناس يعقلون. يقول صارت داير ما داير، أنا أنعى وهي تنوء برقابها ودموعها تجري، الدواب تجري دموع الدواب تجري، وأنا أنعى على الحسين عليه السلام وأبكي وهاي تبكي وياي إلى أن خلص المجلس اللي أنا أريد. قمت وقامت هاي كأن المجلس انتهى وتفرق وخلاص. قلت لها ما بيها إشكال حجي، لأن احنا عندنا بالمقاتل لما مروا ببنات رسول الله على مصارع القتلى، لما مروا بالنساء على مصارع القتلى، الإمام السجاد قال عم زينب انظري لنا، قال لي أنت عليها إنها تبكي وتوصي النياق رفقا ببنات رسول الله إذا أراد بكن الحاج. ماكو شيء ما بكى على الحسين، الوحوش بكت الحسين، نعم الطير بكى الحسين، الجن بكى الحسين، الهواء بكى الحسين، كل شيء بكى على أبي عبد الله الحسين. يقول يا سيد فضجت أنا ذاك اليوم وصار وقت العصر، يقول التفتت قلت له أبا الغوث علي أمير المؤمنين، أنا بعد خادمكم وناعيكم وأبكي عليكم وأنا ضاج صدري وما عندنا العبرة منين. يقولوا هاي سفن تمشي، سفن شايلة شرع غارقانة هاي الديرة، سفن تمشي شايلة شراع وما أدري منين، ما حد يجيني ولا أهلي يقدرون يوصلون إلي. يقول والله يا سيد قبيل الغروب وإذا أرى هذا الخيال جاي يمشي بالبحر، هالخيال هذا صاع محمد الفنودي. قلت له نعم. قال سوق الجمس مالتك وتعال وراي. قلت له شلون اجي وهذا البحر؟ قال ما شفتني شلون اجيت اني، هسه اطلعك. تدري ليش اطلعك؟ بدال قرايتك على الحسين اليوم. ملتفت حبيبي، هاي قرايتك هاي أنا هواية أشكرك عليها، وهاي حقيقة. هاي يقول الإمام الرضا من ذكر بمصابنا وبكى وأبكى وجبت له شفاعتنا. هذا مولاي عزيزي. قلت له أنت منه يا نور عيني؟ قال أوصلك وأقول لك. يقول قمت أمشي وراه، يقول كأن ماكو هذا بنايا الماي بحر. يقول لا وإذا هذا شيء بسيط. يقول حتى أوصل الجادة ماله. قال هذا على اليسار بعقوبة، على اليمين بغداد، منا أطلع في مان الله وأنا أبو الغوث علي، أنا.